كلا لو تعلمون علم عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف هذا الجديد وش لا والله حتى انا سعادة أول كبر هذا اللي في الوسط النبي صلى الله عليه وسلم والأخرى وعلى كل شيء قدير الذي خلق محمدا يخلق من يحسن عملا وهو العزيز الغفور. عمو ولقد زينا السماء وين موجودة